عسلامة مرحبا بكم الناس الكل اللي قاعدين يتابعوا فينا توا في لايف تولك جديد وبرشا ناس قاعدين يستناو في ليفينمون ايفيكتيفمون اليوم معايا ان شامبيون دابني هو تونسي اون فا لو ديكوفرير وليد بوذياف دي سوكسي اكستراوردينير يهبط اون بروفوندور حتى ل 120 متر بالطبيعه في لونترينمون عنده ان ريكورد ا موان 116 متر مش بعيد برشا على الريكورد مونديال وليد بوذياف شكرا لقبولك الدعوه ميرسي بوكو d'avoir accepté mon invitation. Merci beaucoup, Félix, pour l'invitation. Merci. Alors Walid, on va découvrir le parcours نتاعك. احنا on se connaît depuis quelques années. تعديت معايا مرة في الراديو في Express FM à l'époque. لكن je pense انك tu es un modèle pour les jeunes tunisiens اللي قاعدين يتفرجوا فينا توا على الفيسبوك ينجموا يتفاعلوا معنا زاد على les commentaires ويجاوبوا على الأسئلة نتاعهم. Pendant 45 minutes تقريبا ولا أكثر شوية. On va partir dans un format le parcours لكن باش نستخلصوا منه beaucoup de leçons parce qu'un champion aussi il vit des succès ou des échecs. ونحب نعرف زاد aussi les échecs نتاعك و qu'est-ce que tu as appris, c'est quoi les leçons اللي خرجت منهم. الديسيبلين نتاعك elle est particulière. قبل ما ندخل نتعرف عليك ويتعرفوا عليك العباد اللي يتابعوا فينا قل لي علاش لا ديسيبلين دو لابني هذايا n'est pas assez connue في تونس. والله سي ان سبور جديد. الابناء مش كان في تونس في العالم الكل. سي با مش سي با كومبارابل كوم افيك لو فوتبول ولا حاجه كيما الكوره. Mais les dernières années, ça a pris beaucoup d'importance. C'est un sport جديد قاعد يكبر فيسع. عندنا ايكيب ناسيونال في تونس في الديسيبلين هذه؟ والله انا نمثل معناها تونس. ثماش ايكيب ناسيونال اون طونك تيل. ثم ايكيب ناسيونال نتاع شاس سومارين نتاع مصيد بالمقرونه اللي سي ان بو لونفيتر معناها نتاع الابناء نتاع الغوص الحر. مي ان ابناء اون طونك تيل ما ثماش ايكيب ناسيونال انديفيدوال. انت تبارك الله عليك تغطس في الكومبيتيسيون حتى ال 116 متر وفي لونترينمون وصلت ل 120 متر. لي بروفوندور حاجه مخطره برشا. اون فالي ديكوفرير بشويه الموندو نتاعك. لكن خليني نبدا مع وليد بوذياف التونسي اللي عاش اون بون بيريود في تونس. وين عشت؟ وين قريت؟ شنو قريت؟ احكي لنا شويه على الانفونس نتاعك. عشت كبرت في تونس. في تونس العاصمه وفي اريانا في المنزه زاد. قريت في ليسي بيلوت اريانا وفاك دي سيونس. من بعد عملت كورسوس انفورماتيك وكملت في انفورماتيك. عملت ميتريز ماستر. شو عملت؟ عملت ميتريز هيك كانت اسمها في تونس في الفاك دي سيونس. ومن بعد كملت في فرنسا. عملت في مارسيل عملت دي اس اس ماستر. وخدمت بالانفورماتيك ولا خاطر توا طون ميتي سي لا بلونجي. لكن هل خدمت انفورماتيسيان؟ والله خدمت في برشا بلايص سورتو في الامريك لاتين. كي مشيت بديت نسافر و معناها غاديك جي كومونسي انفوي دي سي في وكل شيء. وجي ترافاي دون سيرتين سوسيتي امريكان برشا معناها موجودين في امريكا خاطر عندهم برشا في كولومبيا سامحني خاطر عندهم برشا ديزانفستيسمون ان امريك لاتين. وخدمت بليزيور زاني. وكان ديما عندي الباسيون هذيا نتاع الابناء. ديما رياضه معناها اللي نمارس فيها. دونك ما كنتش بروفيسيونيل. كنت نخدم على روحي كيما الناس الكل في شركه. فوالا وناخذ لي فاكونس نتاعي نمشي للبلايص اللي نجم نترينا فيهم. ما فماش برشا بلايص نجم نترينا فيهم اون جينيرال في الكرايب في الجزر هذوك نتاع الكرايب. وكاو حتى جوسكون 2012 هكاك بلوز موان. وقتها ماني كنت نشارك في لي كومبيتيسيون وكل شيء. ديجا معناها كنت نهبط 100 متر في الوقت هذاك. في العمر هذا قديش عمرك وقتها؟ قديش عمرك وقتها تهبط 100 متر؟ قديش عمري؟ سيتي ان 2012. 8 سنين تالي. 8 سنين تالي. واحده دونك القرايه باركور اكسيلون خاطر معناها قريت ليسي بيلوت كنت باغمي لي زيليت. من بعد مشيت عملت انفورماتيك. من بعد زدت كملت في فرنسا ان اوتر نيفو في الانفورماتيك. اي اون ميم طون فما لابني. اغلب التوانسه يبعثوا ولادهم ناتاسيون. معناها بديت بالناتاسيون الحكايه ولا ديريكتومون بلونجي ابني؟ والله صحيح بديت بالناتاسيون. اي صحيح بديت بالسباحه. كنت عمري 5 سنين. بابا حطني في كلوب نتاع سباحه في المنزه في البسين نتاع المنزه. وكنت ترينر غاديك معناها جوست سباحه وكا ناتاسيون. ما في باليش بها جمله لابني. ما في باليش جمله في تونس اللي تم ما كانش ثم يافي اوكين انفورماسيون معناها على السبور هذايا. وكنت ديما
شنو؟ وقتها فما حلم انك تعمل باركور كيما عملوا الملولين بعد، ولا سيتي بور لو فن وكاو تعمل في الناتاسيون؟ بايتو ما كنتش جمله معناها حتى سبورتيف ما كنتش جمله معناها ما كنتش مغروم ديما سورتو بالبحر كنا ديما نصيفوا في قليبيه في بنزرت الهواريه في تبارقه ومغروم ملي انا صغير بالمصيد بالشاسو مارين هذيك ديما اي بالمقرونه ملي انا صغير ديما السلاح كل فاكونس الكل جويي اوت في قليبيه ولا في الهواريه مع صحابي مع بابا وامي زاد كان ديما مغرومين برشا هما غروند بريز اللي عملها شاسو مارين شنو هي الكعبة الحوت اللي طلعتها؟ قداش كبرها؟ قداش من كيلو؟ وقتها ما كنا صغار وما كانش عندي التكنيك وجوست على الجو كاو معناها ما كانتش حاجه كبيره ياسر. من بعد تعلمت معناها لي تكنيك على قاعده نتاع حتى الشاسو مارين سي ان اوتر دومين سي ان اوتر اي وفيها برشا ناس زاد حتى في تونس سورتو ثم برشا ناس مغرومين وباهيين ياسر في السبور هذا. من بعد برشا معناها تعلمت لي تكنيك دو كومبونساسيون بروفوند ثم برشا دي تكنيك يساعدوا على المصيد زاد اللي نتعلموهم من لابون. باش نرجعوا لمواليد، خاطر انت عملت انيسياتيف حلوه زاد في البيريود نتاع الكونفينمون، تنزيدوا نفهموا شنو صاير في الامريك لاتين، خاطر انت تعيش في الامريك لاتين. حد نقول ميرسي لزياد عطيه، لرشيد، وليد بوراوي، برشا ناس قاعدين يتبعوا فينا تو، تنجموا تتفاعلوا وبوزي دي كيسيون، خاطر معنا اون بيرسون اللي عندها دي بيرفورمانس انتريسونت. خلينا نفهموا الحكايه. السويتش وليد اللي صار من ناتاسيون للابني، شكون اول مره حكى لك الحكايه، ولا وين ريتها، ولا وين سمعت بها؟ حكايه طويله شويه هذه. كيفاش حكينا ملخص؟ كما قلت لك من الاول كنت مغروم برشا من المصيد هذيك هي معناها الكونيسونس نتاعي كانت معناها البلونجي ما كنتش في بالي لا بالبلونجي بوتاي لا بالبلونجي اون ابني جست كنا نصيفوا مع بابا وامي وصحابنا في البحر ونمشي معناها نصطاد بالمقرونه. سمعت ثم فيلم ما عرفتش سمعت به اسمه لو غران بلو. لو بلو بيان سور في الاني 80 90 اللي يحكي على الفيلم هذا كيما سي ان بو كيما توب جون للطائرات الافياسيون غران بلو للابني. وما اثرش في الفيلم وعجبني برشا ولكن ما كنتش في بالي اللي ثم سبور بالرسم يعني كي براتيكي في الوقت هذاك ما كانش ثم برشا انترنت مازال il n'y avait pas beaucoup d'accès à l'information. كي بديت نسافر سافرت بون من الاول فرنسا ومن بعد قعدت جوست عام في فرنسا وبعد سافرت لامريكا اللاتين. كنت ديما مغروم بامريكا الجنوبيه وحبيت نعيش معناها اون اكسبيريونس في بلاد من امريكا. مشيت تكتشف فيها ولا مشيت بور فيغ دو لا بلونجي غادي؟ كيفاش هذاك ما كنتش جمله ما كنتش نعرف معناها لي كونديسيون البلايص اللي نجم نترينا فيهم. جوست مشيت اول مره مشيت نعمل ستاج في الارجنتين في بونوس ايرس. عملت ستاج اون ايشانج مع الفاك نتاع الفاكولتي داكس بروفونس في مارسي وخلطت بونوس ايرس قعدت فيها 6 اشهر. عجبتني برشا سي اكسبيريونس طايره ياسر. بدلت لي برشا حاجات في تخمامي في كيفاش معناها الواحد يشوف العالم ويشوف الدنيا. تعلمت اللغه زاد الاسبانيول واي برتغالي زاد شوي في البرازيل وبعد كده رجعت فرنسا. ما حبيت نرجع لامريكا الجنوبيه، حبيت ناخذ اكسبيريونس بلوس بروفوندي معناها واحد يعيش في بلاد يتعرف اكثر على الكولتور نتاعها على الثقافه نتاعها على عبادها. دونك جي بري ديسيزيون مشيت لكولومبيا خاطر كان عندي واحد صاحبي بالبدا عرفني على معناها ترافير لقيت بوسيبيتي باش نعمل ستاج في شركه في بوغوتا في كولومبيا. في الوقت هذاك ما كانش ثم برشا عباد من الخارج يمشيوا لكولومبيا خاطر مازال اللي نعرفوا على كولومبيا سي بابلو اسكوبار معناها باش نكونوا واضحين. عندها سمعه خايبه شويه ولكن كولومبيا لقيتها مختلفه تماما معناها على السمعه نتاعها. وديما بتعرف الميديا ديما يوريوا كان الحاجات الخايبين فهمت نتاع كيما هما هذيك زاد يسمعوا بينا ساعات برشا حاجات خايبين على افريقيا على المغرب على كيف دونك عجبتني حبيت نقعد اكثر من عام. بديت نخدم غاديك في شركات كما قلت لك امريكيه هذه. واول مره تعرفت على لقناه غاديك في كولومبيا ودايوخ في بلاصه ما عندها حتى معناها كينا غير مع البحر في بوغوتا اللي هي بلاصه في
اون فيل اون كابيتال مودرن كبيره برشا فيها اكثر من 10 ملايين. وماهيش على ماشي على البحر، على 1000 كيلومتر بعيده على البحر. البحر. فيها اون بارتيكولاريتي انتريسونت اللي هي في اون التيتود برشا. ما تعرف برشا بلايص في الامريك اللاتين. دونك دخلنا في الريسبيراسيون تو. اكزاكتومون. دخلنا في الريسبيراسيون. اكزاكتومون. دونك مشيت بديت كيما كنت صغير ديما كنت نمشي للبيسين ونترين على روحي وحدي، ما نعرفش كيفاش نترين. عندهم غاديك دي كومبلكس اكواتيك طيارات ياسر مودرن وعندهم دي بيسين باين ياسر. دونك مشيت بديت نترين، ومره كنت معناها نترينا وحدي في تحت الماء، نمشي تحت الماء وحدي، واللي هي حاجه خايبه ياسر خاطر مخطر برشا. واحد هذا السبور هذا ما نجمش الواحد يعمله وحده، ديما ثم سيكوريتي امبورطون. فانا ما كنتش في بالي جمله. شافوني غاديك ثم اون ايكيب دو رugby سو اكواتيك اللي هو سبور معروف برشا في كولومبيا، وهوني معناها في تونس ولا فرنسا ماهوش معروف برشا. شنو رugby؟ رugby تحت الماء. تحت الماء، رugby تحت الماء. احكي شويه. عندهم كوره تهبط في وسط الماء، بيسين غريقه فيها 5 متر، ويحصلوا يتعاركوا على الكوره هذه. وشوف فما تكنيك انك تمشي، ونعرف اللي انت تمشي تحت الماء وتقعد وكل شيء، باش تحكينا عليها لي تكنيك هذوما. مي كومون جوي دو رugby تحت الماء كوميم لو موفمون ايتترا. تحب تشوفوا عليها، شوفوا في يوتيوب اندر ووتر رugby. اندر ووتر طايره برشا، وفي برشا نفس، في برشا عمان، في برشا ضرب زاده خاطر سي ان بو اغريسيف. وكي شافوني من الاول استدعوني باش نلعب معاهم، وقالوا لي في الاخر اسمع ثم سبور طايره برشا رياضه اسمها لابني. كارك انت تشوف تعمل لابني خلالك، خاطر في السبور هذايا ما بالي كاباسيتي تو ترو لون تو ترو ما كيفاش. ولكن انت تشد نفس اكثر من اي واحد منهم اللي يلعبوا معنا، او معنا جماعه عندهم 10 سنين 15 سنه يترينيو. قالوا لي انت تشد نفس من غير حتى مشكله، دونك يفو ميو تشوف كيفاش تتريني. عجبتني حبيت نشوف كيفاش في الانترنت. بديت نلوج، لقيت واحد معروف برشا طياره غاديك عندهم سان ميدسان بنومولوج ومغروم بالريسبيراسيون بالحكايات هذوما وبالابني، هو اللي عرفني على السبور هذايا. وكنت نترينا برشا في البيسين سورتو، خاطر الابني فيها اون بارتي بيسين اللي هي نترينيو فيها على التكنيك، على شد النفس اللي هو الابني تسمى شد النفس، معناها كتم التنفس. والبحر تعرفت عليه زاد في كولومبيا، ثم جزيره اسمها سان اندريس تعرفونها برشا، بحذا الامريك سنترال، بحذا هندوراس نيكاراغوا. وفيها اون بارتيكولاريتي تري انتريسونت ما كنتش نعرفها قبل، فيها برشا عمق، غريقه على الاخر، معناها تنجم تمشي تعوم. معناتها ان ترو دون لا مير ولا حاجه كيما هكا، معناها 200 متر عمق، معناها تمشي عمان وكونديسيون معناها مش نورمال. البحر ديما صافي، البحر ديما مرتاح، ديما راكح العام الكل. خاطر عندهم حاجه تعرفونها برشا زاده في كولومبيا، الطقس ما يتبدلش جمله، ديما الطقس كيف مو تروبيكال. تنجم تكون بارده شويه سخونه انت ولا التيتود، مثلا بوغوتا بارده، سان اندريس سخونه برشا، ولكن ديما فرد طقس. دونك هذه تعاون برشا لي كونديسيون. وقتها tu as découvert البحر. خلينا نتفاعلوا شويه، تبارك الله بوكو دو كومونتير. توا سميحه العبيدي قالت جي اون فوبي دو لا مير et de la natation et je suis devant un champion d'apnée. Mon Dieu. مبجوعه. دونك peut-être il peut te rassurer بعد شويه على برشا حاجات. وحمد حبيب السعدي يقول malheureusement notre champion manque beaucoup de couverture médiatique. تنرجعوا للحكايه هذه et c'est parmi les raisons اللي انا استدعيتك. ميرسي وليد d'avoir accepté mon invitation مره اخرى. alors نرجع للكلكو كومونتير. وليد بوراوي يقول à quel âge il faut commencer? Est-ce que ça peut être dangereux pour les enfants? Ça peut être dangereux dans le sens où c'est un sport qui a des risques, صحيح. ماهيش حاجه ناتوريل، معناها ماهيش حاجه طبيعيه للعبد اللي يشد نفس ويمشي تحت الماء. فيها خطر بيان سور، فيها خطر وقتها نعملوا سبور هذايا بلاش تكنيك، بلاش انكادرمون، بلاش فورماسيون. خاطر السبور هذايا كيما البلونجي بوتاي فيها دي كور، فيها دي ستاج، فيها دي سيرتيفيكات، فيها باتيم، فيها برشا حاجات، باتيم وهذاك الكل. الحكايه هذيك الكل. الابني كيف في الابني سي اكزاكتومون باغي. برشا عباد ما فيهمش، برشا عباد في بالهم ما فماش دبابز، ينجم واحد يمشي في البحر ويغطس كيما يحب، وماشي هكاك. خاطر هكاك كيصيروا لي زاكسيدون، المشاكل، ووقتها نجم يصير فيها خطر. دونك احسن حاجه ينجم يعملها الواحد يشوف تمشي كلوب، تمشي انستركتور، تمشي دي ستاج. انا بديت مع الفيدراسيون، مع الجامعه، مع الاف تي بي اس. بدينا معناها باش نعملوا دي ستاج وكل شيء في الصيف
في دونك تونس. تجي تونس تعمل لنا ستاجيت في تونس خاطر سالوك قالوا لك اسكو tu comptes ouvrir un club معناها في تونس ان شاء الله. هذيك الفكره نتاعنا، هذيك الفكره نتاعنا. الجامعه توا في تونس عندهم برشا معناها كيفاش يقولوا ان انتيغي معناها كبير ياسر باش السبور هذايا يبكي كبار ويتعرف. معناها موجوده الانيشياتيف والانتيغي وكل شيء. معناها انت توا في الامريك لاتين عندك ان كلوب، tu es fondateur d'un club c'est ça ولا plusieurs clubs؟ عملت برشا دي كلوب خاطر عشت 15 سنه، دونك عملت 15 سنه. اما هنا ما جاوبتوش خاطر قال لك بوتيتر اللي انتريسي ولده معناها ولده صغير 10 سنين يحكي نجم يعمل ابني ولا لازم يكون عنده تكوين جسدي معين؟ احكي لي شوي. يقوم يبدا بالتكوين الجسدي معناها مثلا التكنيك نتاع السباحه هذيك احسن حاجه كي تدخل صغير يعمل ناتاسيون يعمل سباحه هذيك احسن باز. انا كان ما جيتش عندي الباز هذيك راهو ضيعت برشا وقت باش نتعلم يعني تو سكي الموفمون في الماء وكل شيء فيها من سيغتان تكنيك. واحسن حاجه ينجم يعملها الواحد كلوب دو ناتاسيون من الاول، ومن بعد ان شاء الله كي نعملوا دي ستاج معناها بونكتويلمون هكا في الصيف نجموا نعملوا دي سورتي في البحر ونجموا نجيبوهم نهزوا الاولاد معنا للبحر ونعلموهم الكدا. Très bien, Anna, je serais très content aussi de vous accompagner ولو انه معناها فيزيكمون بوتيتر مانيش حاضر زمين ترينا برشا باش نكون معاك وليد. هذا الناس الكل راه ما فيهوش حتى كيفاش يقولوا سي معناها سي فريمون سبور بور الناس الكل ا تو لي زاج زاد. هذه حاجه مهمه برشا مش كيما السبور الاخرين. وفي الكوره واحد اكثر من 30 سنه لازم يبطل. بالعكس في السبور هذا ما فيه بارتي مونتال مهمه برشا والتنفس هذا. الواحد ساعات كبار وبالعكس نجم معناها لي كاباسيتي اكزاكت. باهي تنعاودوا نرجعوا تبارك الله لي كومونتير برشا. وليد قالوا لك جماعه الاندر ووتر ريجبي قالوا لك راك تشد النفس. حكايه شدين النفس هذه فيها بارتي ناتوريل ولا بالخدمه توصل؟ نحب نقول وليد تبارك الله عليه ينجم يشد النفس حتى ل8 دقائق. هو ليتر هومان naturellement تحت الماء يظهر on est loin de ça, on parle de 2 minutes 30 ولا 3 minutes maximum كان مش غلط. اي حتى 3 minutes برشا تسمى. مثلا عبد ما عندوش حتى خبره حتى اكسبيريونس في الدومين هذا نجم يشد فاسيلمون 30 ثانيه بريك شي دقيقه. كانوا سبورتيف كانوا عنده كونديسيون باهيه فيزيك. ولكن العبد هذا يتعلم فيسع الانسان معناها يتاقلم على لي كونديسيون هذوما اللي هما الاكسجين الواطي معناها شويه وسورتو الفو زاد الفوق اللي هو يعطي معناها لي سونساسيون هذوما الخايبين كي واحد يشد نفس ينجم واحد معناها يتاقلم عليهم ويتعلم ويترين عليهم. دايوغ في الاستاج 8 دقائق باش خلطت لها انت 8 دقائق باش خلطت لها. فما شكون يشد اكثر من 8 دقائق؟ فما شكون يشد اكثر من 8 دقائق. انا الريكورد مونديال قداش تقريبا؟ 11 minutes 35 خاطر هذه 11 Ça m'apnée statique. Apnée statique, c'est une discipline, كيفاش يقولوا une spécialité de l'apnée اللي هو العبد معناه يشد نفس كهو ويقعد ستاتيك. هذاك علاش سما ستاتيك. هذه ماهيش سبيسياليتي نتاعي. انا ديما تتحرك تحت الماء على العمق. هذاك الانتيغي نتاعي. اما ثما شكون يكون على ابني ستاتيك وكما قلت اكثر من 11 دقيقه. باش نوصلوا للحكايه هذه فما ايجين دو في وليد هكا ولا كما كل شيء كما اي سبور اي رياضه كي دخان لي سيغمون دخان لي ماذا بينا لي لازم واحد عنده الكول لي كيف ماذا بينا هذوما الكل لازم نحيهم وسورتو واحد يرقد بالكدا وياكل بالكدا اللي كان مهمه برشا زاده كما اي رياضه. لا سي كلير. حكينا شويه على لو كوتيديان نتاعك لا جورني نتاعك. شنو تاكل معناها سي كوا لي بلا نتاعك؟ هل محسوبين بالميزان؟ نومبر دور دونترينمون؟ كانك ماكش في البحر وين تترين؟ حطينا شويه تفاصيل. اي هي سا ديبون انت والكرونغرام في العام خاطر السبور هذا الكومبلكسيتي نتاعو اللي هو عنده برشا كيفاش يقولوا التحضير سور بليزيور زيتاب. مثلا لازم الواحد من الاول يخدم اون جيم في السال دو ميسكولاسيون خاطر لازم يخدم القوه معناها البدنيه والكونديسيون فيزيك. تاخذ برشا وقت تاخذ 4 5 6 في وسط العام. البيسين السباحه والتكنيك معناها تحت الماء اللي زاد نعملها براتيكمون كل يوم.
ومن بعد كي الواحد يخلط معناها على سيغتان نيفو يقرب الدات نتاع الكومبيتيسيون لازم يولي سبيسيفيك اكثر. وقتها اون جينيرال نمشيو لبلاصه فيها عمق البحر ونوليو نترينيو على البريسيون، على الضغط اللي هي زاد اهم حاجه في السبور هذايا سورتو في لي ديسيبلين دو بروفوندور هي البريسيون الضغط. سي دي تون دو نازلين لك على بدنك معناها الدم الي كومبريسي. اكزاكتلي. وهذه اصعب حاجه في الابنيه، اصعب حاجه خاطر اي واحد نجم يتعلم يشد النفس دقيقه 60 3 5 6 ماهيش صعيبه. كان انت تشد النفس كل يوم في الصباح تاخذ تجرب معناها سوغ موا شهر سي ماتيماتيك معناها كل يوم تزيد شويه شويه ثواني. اما الضغط لا بريسيون في وسط البحر هذه حاجه مخطره برشا على الرواري وتنجم معناها فيها دي زاكسيدون. دونك لازم واحد عنده ميثودولوجي ثم فيزيولوجي زي لا بارتي فيزيولوجي وميديكال مهمه برشا. لازم واحد ديما يلوج ويقرا خاطر كيما رياضه جديده ما فيهاش برشا مازال ما فيهاش برشا دي ريشيرش. ديما لا بارتي فيزيولوجيك مهمه برشا. حبيب الصمت يقول 13 مينوت البيتروفيتش. انا ما نعرفوش انت سيور في الدومين نتاعك تعرفوا ابارامون سي لو 13 مينوت دو ريتونسيون اما ستاتيك هذا كما قلت ستاتيك. اي بيتروفيتش يعملهم في لونترينمون في التدريب. هو اوفيسيالمون عنده اكثر شويه من 35 فوالا. بي سالوك قالوا لك شنو هي الانسيدون، ما نحبوش نحكيو على الاكسيدون مي الانسيدون لو بلو دونجورو كو تو ا فيكو تحت الماء. والله صارت لي اكسيدون مره في 3 سنين التالي في جزيره رواتان في هندوراس. كنت انا على التيتر دو شامبيون دو موند. وقتها كانت عندي بوسيبيتي كبيره ياسر باش ناخذ تيتر شامبيون دو موند. دوزيام مونديال وصلت. مشيت لبرشا بليزيور مونديو. اي داكور. لا ما انت الرون تاعك دوزيام مونديال وصلت للمرتبه هذيك. اي كل عام يعملوا رانكينج يعني على نيفو مونديال. و 2017 في المارك هذه اللي عملتها 116 متر جيت اي فيس شامبيون دو موند. فيس شامبيون دو موند داكور. اي دونك الانسيدون حكينا عليه صار في الهندوراس. اي شنو اللي صار بالضبط؟ فيها هما لي كومبيتيسيون نورمالمون كل يوم كل ابنيست عنده اون اوبورتونيتي باش يهبط ويعمل اون تونتاتيف دو ريكورد. لازم الليله قبل النهار قبل التونتاتيف كل واحد لازم يكتب على ورقه ستيل ويكتب قداش باش يهبط قداش باش يقعد باش ليكيب دو سيكوريتي ينجموا ينظموا السيفتي وكل شيء. ونهارتها معناها كل واحد عنده وقت معين وعنده لازم يهبط العدد بالضبط اللي حطوا الى انونسي قبل. فهمت؟ ونهارتها برشا ستريس. ثم الشامبيون دو موند وقتها اون تيتر لو روس كان باش يهبط قبلي جوست كيلكو سكوند. و سيتي اون سيتواسيون معناها فيها برشا ستريس خاطر الانيرسيون تاعي البلونجي نتاعي باش تبدا جوست بعد ما هو يخرج من الماء. دونك الريزولتا نتاعو بالطبيعه باش يبقى avoir de l'influence sur mon résultat. وان بليس كانت عندهم مشاكل على نيفو لوجيستيك. البلاتفورم اللي نستعملوها اللوجيستيك نتاع لابني كي واحد يمشي غارق برشا فيها برشا كيفاش يقولوا لازم ماتيريال معناها معين نكورد الحبل اللي نستعملوه. وقتها في نهارتها معناها ما كانش عندهم اون لوجيستيك ابروبريي. اي نعطيك مثلا الحبل اللي كنت نستعمله انا باش نطلع من 116 متر. كان الحبل ما يبداش عنده دي بروبريتي ستاتيك معناها ما يتجبدش. كل موفمون على الحبل نجم تخسرك كيلكو سنتيمتر. كي تزيدهم على 100 متر و 116 متر يوليو بليزيور متر. دونك هذيك نجم فوالا. دونك حسيلو كي هبط 117 متر وقتها. قبل ريت الروس هذايا الشامبيون روس ما خلطش ما عملش البروفوندور نتاعو. عمل اون ايرور في البروتوكول. لازمنا نعملوا ان بروتوكول كي نخرجوا باش واحد يوري اللي هو اون توتال انتيغريتي معناها فيزيك ومونتال. كي نخرجوا من الماء لازمنا نحيوا الماسك ولا اللي هو ولا اللينات ولا البانسني نعملوا السينيال هذايا ونقولوا ايم اوكي بالانجلي. وفي الترتيب هذا معناها 1 2 3 كان من الواحد ما ينجمش يعمل سي كوي ان بروبليم.
سامبل il est disqualifié حتى كان هبط 117 120 اللي هو واضح. دونك لو روس هذايا ils l'ont disqualifié يعني par conséquent معناها الطبيعه لو ريكورد نتاعك هو الاول كان عملها معناها تولي ريكورد دو موند شامبيون دو موند. دونك الرياضه هذه فيها كما قلت لك اون بارتي مونتال مهمه برشا. لازم واحد ديما هادي على الاخر، ديما لازم نهديو اعصابنا. لو نيفو ليمي نيميرو 1 معناها نتاع الرياضه هذه هي ستريس، لا بانيك الستريس. ولا ديما معناها نحن كما بنيس ديما نترينيو على هذا الحكايه هذه، على الكونترول مونتال. في برشا اللي نرجعوا له بالديتاي. قالوا لك بربي هاللي بروفوندور هذوما، خاطر انا شفت التصاور نتاعك ايبوستوفلونت اون فول اتش دي، التصاور نتاعك اللوطه ايتترا. Dès qu'on dépasse déjà les 10 mètres, ça commence à être sombre. Ça met tout le monde du silence. Ça rappelle un petit peu Jacques Cousteau. Donc là-bas, c'est le silence total. Tu écoutes le silence. Mais est-ce que les profondeurs sombres, mais فيهمش des animaux dangereux, qu'est-ce qui se passe là-bas وقت تبدا هابط ton mental مركز على الريسبيراسيون نتاعك وعلى les protocoles نتاعك وعلى tout ce qui est pression. اما y a-t-il un danger, y a-t-il des requins, y a-t-il des choses معناها dangereuses للعبد؟ لا نورمالمون معناها في اول حاجه في العمق هذايا مثلا 100 متر و100 وواش متر سعيد ياسر باش تلقى حيوان ولا حاجه معناها ركان ولا اللي هو قرش ولا اللي هو. وحتى كان تصير لي ركان مثلا القرش ما عندوش حتى كيفاش يقولوا ما يهموش جمله العبد، فهمت؟ ما عندوش نحن في تونس ديما كبرنا بالفيلم هذاك اسمه دون دامير حتى انا بيدي معناها كنت نخاف ياسر كي كنت ندخل البحر، وديما عندك خاطر تفرجت عليه الفيلم كي عمري 5 سنين ويظل الجينيراسيون نتاعنا الكل تفرجت على الفيلم في بالهم معناها القرش اللي هو بخطر، اللي هو خايب، اللي هو امونستر معناها في البحر. وهي معناها كومبليتمون سي كومبليتمون فو، مش صحيحه جمله. حتى ما عرفتش كان شفت زاد عندي تصاور اللي ديما نعمل دي فيديو مع لي روكان، ديما نحاول معناها نعمل ليماج هذايا خاطر سي دي انيمو معناها نحتاجوا لهم في وسط الايكو سيستيم نتاع البحر، مش حيوان هكاك حطوه غادي. il est très très important. حتى معناها باش نفسر لك اللي هو عنده une répercussion على الجلوبال وارمينج، على الريشوفمون جلوبال. دونك معناها حبيت نبدل شويه ليماج نتاعو، هذاك علاش عملت الفيديو هذوكم كله تصاور. خاطر هو عنده المنيو نتاعو الركان، عنده حيوانات ياكلهم، عنده حوت بلوس سعيد ياسر باش ياخذ حتى حوت كيفاش يقولوا بون سونتي، سعيد ياسر باش ياكلها، خلي عبد ولا ماهيش حاجه تهمه، فهمت؟ وصارت انا عندي فيديو في الرواتان وقت هبطنا، الناس كل هبطوا معناها عملوا لي بلونجي نتاعهم الكل في الكومبيتيسيون، كي جاوا يتفرجوا في الكاميرا اللي محطوطه في اللوطه، كمان كاميرا سبيسيال محطوطه اللوطه، كي واحد ياخذ معناها لي فيلمات نتاعو ولا تجيب حاجه ديما لازم نهز ان تيموان اي ديما لازم نعرف معناها حتى البروفوندور اللي قلت عليها، ناخذ لو تيموان ونطلعوا معايا حتى يشوفوا لو جوج. واضح. فما شكون يسال فيك قال لك بربي quand je plonge parfois à 3-4 mètres je sens un mal à mes oreilles كبير برشا sachant que mes tampons sont sains. Le médecin oreille قال له dysfonctionnement tubaire. Est-ce qu'il y a des manœuvres et des exercices pour diminuer ce problème بما انك اكسبير؟ هي دي معناها اهم حاجه في السبور هذا وفي الغوص بصفه عامه، هي التعديل، عمليه التعديل اللي هي لا كومبونساسيون. لا كومبونساسيون اهم حاجه، معناها ما تنجمش تهبط في الماء بلاش ما تعدل، خاطر كما قال سعيد معناها كي يهبط 3 متر توجعوا معناها ودنيه، سي نورمال خاطر البريسيون تاع الماء كبيره ياسر. كل 3 متر كل 2 متر لازم الواحد يعدل، ديما يعدل. كيفاش التعديل؟ اسهل عمليه تعديل هي واحد يسكر الخشم وينفخ، اما هذه خايبه شويه، هي يستعملوها لي بلونجور بوتاي. نحن في الابناء عندنا دي ميثود بوكو بلوز ايفولوي نستعملوهم، نجم نفسرها معناها في شو الفيديو.
كيما انت تبدا في الطياره وتهبط. ابخي فوالا ثم دي تكنيك تستعملهم باش تنجم تعدل، اما ديما اهم حاجه هي التعديل، ما تنجمش تهبط بلاش ما تعدل ودنيك. نحب نسال على حاجه مهمه برشا في البلونجي بوتي، فما لي باليي في البلونجي ابني، فما باليي ولا ما فماش؟ على خاطر تقعد ديما بريسيون الحكايه، سي فري ما عندكش هواء يدور في بدنك معناها جاي من البوتي، هل فما دي باليي ولا تنجم تطلع ديريكتومون؟ ما فماش في الابناء، ما فماش دي باليي اون ريغ جينيرال، خاطر كيما قلت انت بالضبط معناها واحد ما يتنفسش، دونك الهواء اللي ياخذاه معاه مش برشا، 6 لتر بالك شي حاجه هكا 6 7 لتر ماكسيموم، ما فيهوش برشا ازوت، خاطر المشكله نتاع لي شكون لي مالادي دي كومبرسيون اللي تحكي عليهم، علاش يعمل لي باليي بور ايفيتي لي مالادي دي كومبرسيون، دوكم خاطر على الازوت، سي الازوت كي كوز لو بروبليم، خاطر الازوت يدخل للدم ومن بعد كي انت تطلع فيسع ما ينجمش يخرج من الدم، دونك سا سو فورم دي بول، وكلامبيبل هذوكم ينجموا يخلقوا مشكله كبيره. في الابناء ما عندناش هذا خاطر ما تنفسوش، دونك ينجم واحد يطلع يهبط فيسع و اون تيوري كيما نقولوا ما تصيرش حتى مشكله. كي نهبطوا في الغار قياسه مثلا اكثر من 100 متر 110 متر 115 متر تنجم تصير خاطر ثم اكيوميلاسيون اكثر نتاع الازوت، سي كونسيديري كوم اون بلونجي اكستريم. وقتاش نعملوا كي نخرجوا لازمنا ناخذوا نتنفسوا اكسجين بيور، ثم اون بوتاي دوكسيجين مش هواء، مش بوتاي دير، بوتاي دوكسيجين، يعني اكسجين 100%، خاطر الهواء ما تعرف فيه 20% دوكسيجين كهو. الجابوزه هي معموله بالعاني فيها 100% اكسجين، الواحد يتنفس عليها وينجم يفرغ الدم من الازوت، وديما لازم الواحد يرتاح. مثلا كي انا نعمل بلونجي 116 ولا اللي هو مترو، نورمالمون لازمني نهارين غوبو من بعد مينيموم، خاطر كوش عليا جريت ماراثون 40 كيلومتر وجاي على بدنك يوجع دي كورباتور، شنو هي بالضبط؟ السنساسيون تاع البريسيون اللي نازله عليك في فوندو نتاع 100 متر، معناها سي كوا سيت بريسيون؟ تحس في حاجه نازله على بدنك، تحس بدنك صغار ولا كومبريسي، كيفاش بالضبط؟ اي تنجم تقول كيما تخش عليك فيل قاعد فوق حاجه هكا. لا ما تحسش دولار، ما تحسش وجيعه، ما توجعش، ولكن تحس حاجه درا كيفاش، تحس البريسيون معناها على رواريك، سورتو الرواري، هذيك المشكله، هما الرواري. اما ما تحسش حتى وجيعه لا دولار لا شيء. اما معناها لي شونجمون سامحني فيزيولوجيك اللي يصيروا في البدن يكونوا اللي عيطوا لهم دي راديكو ليبر، ما عرفتش كان تسمع بهم، سي دي زيليمون كي سون نوسيف معناها بور لا سونتي، و اون جينيرال الستريس هو اللي يخلق معناها لي راديكو ليبر. هذاك علاش لازمنا ماذا بينا ديما ناخذوا ان روبو، نرتاحوا نهارين من بعد اون تونتاتيف غارقه. وفي تونتاتيف تعمل مره بركه، ما تو بو با فير مره، اي ما تنجمش تهبط اكثر من مره، سي امبوسيبل، العبد ما ينجمش. ومعناها ساتي اريفي انك تهبط وتبندن وتعاود تطلع؟ اي تصير تنجم تصير. ما نعرفش مثلا التعديل ما يخدمش ساعات، ما نخدمش بالكدا التكنيك اللي نستعملوها، ولا ساعات الواحد ما يحسش روحه بالكدا، ولا يعرف روحه اللي ثم تنجم تصير مشكله. خاطر حكايه معناها الفرق ما بين لابني في البيسين ولابني في البحر، اللي في البحر كي تهبط 116 متر ولا اللي هو من بعد لازم تطلع، هذيك المشكله، فهمت؟ مش الهبوط ما فيهش حتى مشكله، المشكله في الطلوع. صحيح. يعني لازم تعرف روحك كي تبدا هابط، يا ترى تنجم تعاود تطلع ولا لا. هذيك خاطر ما تنجمش معايا تلعب بالحكايه هذوما، خاطر سي اون كيسيون دو في و دو مور. الفوبي نتاع لي بلونجور اللي معناها يهبطوا بالبوتي، حاجه يحكيوا عليها اسمها ليفريس دي بروفوندور ولا ليفريس دو فون. هذا اللي يعمل ابني يلغيسكو سا ولا لا؟ يريسك سا كان كي نمشيو دي بروفوندور اكستريم، مثلا اكثر من 100 متر 90 100 متر، وقت تولي تبدا يعيطوا لها ناركوز ولا ناركوزيس بالانجلي. كما قلت انت هي ليفريس دو بروفوندور، elle est un peu différente في البلونجي بوتاي. في البلونجي بوتاي ابارامون يحكيو معناها، انا ما عملتش بوتاي جامله، ما يحكيو ديما سي اوفوريك، سي با خاطر ما عنديش وقت. اول حاجه كي نمشي البحر لازم نمشي نترينا،
وما تظهريش معناها سي تري ديفيرون من لابني، حكايه اخرى. لابني رياضه، لابني فيها ديسيبلين. بلونجي بوكيس معناها سي تري انتريسون، اما سي بلوس اون اكتيفيتي اكسبلوراتريس، معناها باش تتفرج على الحيوانات وكل شيء. وهي تنجم تعمل زاده باللابني، راهو اللابني واحد ينجم يشد 3-4 دقائق تحت الماء، ينجم يتفرج على كل شيء. دونك لا ليفريز دي بروفوندور تنجم تصير افكتيفمون، تنجم تصير وسا افكت برشا، سورتو في الطلوع. كي الواحد يبدا يطلع، خاطر ابارامون في لابني ليفريز دي بروفوندور مش كان من لازوت، زاد تصير فيها لو سي او 2. السي او 2 كي يخرج من الدم، ودنا احنا كي ما تنفسوش يتاكومول لو سي او 2 في وسط الدم، بار كونسيكونس سا كري معناها اون ناركوز قويه. وتنجم واحد مثلا يخرج من الماء ينسى، ما يعملش البروتوكول ولا يغلط ولا نجم فيه. C'est intéressant. Tu es mon 25e invité probablement في les live talks هذوما. علي الدين العربي qui est un youtubeur معروف على الاخر قال اقوى invité. معناها tu es très inspirant avec ton calme ou ta gestion وكل شيء. Ça fait plaisir en tout cas. وليد برشا ناس ils sont très intéressés par le monde نتاعك. Shakil Sofiane يقول لك bravo Walid, l'excellence comme toujours. Hela قالت لك bravo, bon courage pour tes futures compétitions, respect à toi. Voilà, tu inspires معناها العباد avec ta discipline, ta façon de faire, etc. أما نسألك سؤال particulier. Pourquoi tu fais ça? أول حاجة حبيت نشكر الناس الكل، خاطر والله ديما معناها كل يوم يكتبوا لي وديما يشجعوني معناها كل يوم كوتيديان، وهذه حاجة معناها دي أنا مهمة برشا، خاطر بون ساعات واحد يبدا بعيد شويه وديكونيكتي معناها من بلاده وكل شيء. وكما جات معناها اللي يكتبوا لي كل شيء في فيسبوك يظل لي ما نخلطش معناها النيفو اللي انا فيه. وعلى سؤالك، والله يظهر لي ديما انا كنت عندي مغروم باش نشوف لي كاباسيتي نتاعي، نشوف قداش نجم نشد، قداش نجم نعمل، قداش عمري معناها ما خممت باش نربح حاجه ولا نربح واحد ولا بيان سور. عندنا دي كومبيتيسيون ديما لازم واحد، جو سو كومبيتيتيف سي نورمال، اون توس كومبيتيتيف، مي اهم حاجه عندي انا يظهر لي سي سيت كيوريوزيتي معناها دو سافوار جوسكو معناها اون بو اريفي. خاطر يظهر لي سي ان بروسيسوس انتريسون برشا، نجم واحد يتعلم برشا على روحه، على بدنه، على البسيكولوجي نتاعو، كيفاش يخدم البدن العبد. معناها يظهر لي حاجه انتريسون برشا، معناها يظهر لي هذيك هي اهم حاجه معناها qui m'a motivé. Se dépasser, voir les limites نتاعك وين etc. كيما قلت لك في السبور هذايا ça m'oblige à étudier برشا حاجات على البدن، بون لا بارتي فيزيك، مي مش كان هذا، على البسيكولوجي مونتال، المخ كيفاش يخدم، وبرشا حاجات الكيمياء تاع البدن، à niveau respiratoire, à niveau psychologique, mental, physiologique. يظهر لي intéressant كي انا يظهر لي قريت معناها عندي فورماسيون سيانتيفيك، يظهر لي لقيت معناها روحي اكثر في الحكايه هذه، خاطر ديما الواحد لازم يلوج ويبربش ويشوف. يظهر لي سي انتريسون. C'est très intéressant. Qais Ben Brahim وزياد عطيه يسألوك la même question تقريبا، قال لك comment tu fais pour gérer ton stress. وزياد قال لك est-ce que tu as suivi des formations de gestion de stress. اي سؤال باهي هذايا. والله ما خذيتش، ما عنديش دي فورماسيون، هاك خذيت دي فورماسيون دو حاجات اخرى، مثلا حتى ما حاجه يعيطوا لها ان بي ال، بروغراماسيون نورو لينغويستيك، ان ال بي، نيورو لينغويستيك بروغرامينغ، بروغراماسيون نورو لينغويستيك. وي خدمت فيها شويه، خدمتها. Ça t'a impacté معناها sur le plan personnel PNL معناها على الديسيبلين نتاعك؟ كما نقول لك من الاول كي بديت الرياضه هذه لوجت برشا على الحكايات هذوما، على التكنيك دو سوبولوجي، ديبنوز، ميديتاسيون بروفوند، حتى لوجت ياسر. حتى كان فما واحد اني كيفاش يعيطوا له، واحد كان يجيني يعمل لي هيبنوز وكل شيء، كنت نخدم معاه، خدمت الحاجات هذوما الكل. ولكن لقيت في الاخر اللي هي اهم طريقه معناها باش واحد يخدم الميديتاسيون بروفوند اللي عيطولها هي سبور. هذا انا نعمل ابنيك، انا نهبط ونشد نفس ونقعد 3-4 دقائق. عندي انا هذيك احسن حاجه، احسن طريقه باش واحد يخدم الميديتاسيون هذيك، بيدها تدريب على الميديتاسيون بروفوند. معناها بالبراتيك، بالخبره، بالاكسبيريونس، واحد يخدم الحكايه هذوما. اي وبدلت لي برشا حاجات راهو في حياتي وفي معناها وليد بوضيف ما يتغشش. بالعكس. كيفاش؟ قلت لي il faut être calme donc تتغش.
لا بالعكس، اللي يعرفوني بالكدا يعرفوني نتغشش برشا والتمبيرامون نتاعي مش ديما باهي، سورتو اللي عندنا دي مومون ستريسون. شو قصدك؟ معناتها هذوما ما tu piques pas de crise في الماء، معناها في الماء تولي ان اوتر في بيرسون. الماء حاجه عبد اخر، في الماء عبد اخر. لا واضح. ساعات عندي برشا ناس في بالهم بالكش اللي العيشه نتاع لابنايست ولا نتاع مثلا، تعرف لي ريزو سوسيو ديما الواحد يحط تصور تحفونين لو باراديس انا شفت تصورك دي بلاج باراديسياك، معناها صحيح tu nous fais rêver معناها تقول صحيح السيد عايش في جنة. سا سي فغي صحيح، ولكن برشا ما نقولهمش جمله قداش لا كونتيتي دو ستريس تعب دو ساكريفيس اللي نعملهم، اللي معناها ما يتراش، اللي مانيش نوريه في الانستغرام ولا في فيسبوك، خاطر الناس ديما يحبوا يشوفوا حاجه معناها تحفونا حاجه باهيه. ديما الواحد يتعب ياسر. لي كومبيتيسيون زاد انا جورغانيز لي كومبيتيسيون اللي كنت نهبط فيهم، خاطر ا نيفو معناها سيتي بلو براتيك و نيفو ايكونوميك كل شيء، كنت جورغانيز لي كومبيتيسيون ننظم فيهم ونترينا ونهبط فيهم. فوالا دونك الستريس دورغانيزي حاجه كيما هكا، سورتو في بلاد في جزيره ماك تعرف برشا حاجات ما يخدموش بكدا والناس ما يخدموش بكدا، ديما لازم نرفيز اما يظل لي سبور هذا معناها عاوني باش جو كونترول السيتواسيون هذوما، و سورتو معناها كي واحد حاجته باش يهدي اعصابه ويسو كونترول، يظل هذيك اهم حاجه. ديما مثلا يعطيو ليكزومبل دان يوغي مثلا اليوغا، ويوريو عبد معناها يعمل في يوغا في جبل ولا في غابه ما فيها حد وطبيعه وكل شيء. هذيك سي سامبل، الناس الكل ينجموا يهديوا اعصابهم في الطبيعه ولا كنت تحب معناها تشوف واحد نجم يهدي اعصابه ولا تشوفوا مثلا يسوق الكهرباء مع الستة نتاع العشيه كي يبداو البوتياج وحكيت لكم الكل، وقتها تشوف ايش العبد معناها يسو كونترول هذوكم لي سيتواسيون كيف السبور هذا دي سيتواسيون فريمون ستريسونت لازم واحد يلي كونترول. Shakir Shakir Soufiane قال لك انت فرانكو تونيزيان، tu as choisi la Tunisie, tu représentes la Tunisie. علاش فرنسا يمكن تعطيك دي مويان خير؟ والله خاطر ضربتي معناها حاجه طبيعيه، لان كبرت في تونس وتعلمت الرياضه هذه. تعلمتها صحيح في كولومبيا، ولكن كان ما جيتش معناها نغطس ونمشي نصطاد في تونس. وكي كبرت في تونس 20 حتى اللي عمري 23 سنه راني ما نجيش ما نجمش نعمل الحكايه هذوما الكل. دونك يقول لي سي حاجه طبيعيه معناها اللي انا لازمني نشكر بلادي ونعرف زاد السبور هذايا. ويظهر لي برشا ثم برشا ناس مغرومين في تونس ويحبوا البحر، وسيتون معناها سيتون كولتور الثقافه نتاعنا معناها عندنا برشا علاقه مع البحر. ظهرت لي معناها ما عادش ظهرت لي سيكولوجي وتوا معناها مع الجامعه الحمد لله معناها لقينا دو بون بروجي وحاجات معناها باش نعملوهم. بيظهر لي سا va être très très intéressant في الفيتور. معناها مازلنا بدينا معناها قاعدين نبداو ابان معناها من عام ناول باش نعرفوا السبور هذايا، وان شاء الله معناها نجم ديما نمثل تونس في لي تورنوا ونعمل ريكورد باهي. قالوا لك ton pays est fier de toi, il te remercie. انت باش نسالك سؤال انديسكري si tu le permets. Bien sûr. السبور هذا ينجموا يعيشوا منه؟ tu gagnes ta vie من السبور هذا؟ نجم كيف كل شيء راهو سي بوسيبل. ديما ماهيش سهله مانيش نقول لك مانيش نكذب عليك نقول لك سهله، صعيبه برشا، صعيبه 100,000 اوبستاكل. اما يظل كيما كل حاجه معناها كانت حاجه تعجبك تغرب مغروم بها، يظل لي اي حاجه تنجم تولي خدمتك. تنجم تولي تخدم كنت تحب بانت ولا تعمل موسيقى ولا اللي هو. الرياضه صعيبه برشا، وسورتو سبور هذايا ما حد ما يعرف، ما كانش يعرفوا برشا كي بديت وانا 15 سنين التالي. معناها الناس يشوفوني في البيسين نترينا في بالهم واحد مهبول معناها يعوم تحت الماء ويشد النفس تحت الماء. ولكن بشويه واحد يتعرف يولي سبيسياليست في دومين، ينجم يلوفر حاجه معناها للكوميونيتي والناس يحبوا يتعلموا. ثم حاجه باهيه برشا زاد توا عندنا دي ستاج ودي كور والابناء معناها بدت ياسر توا ولات تري اورغانيزي. وكيما البونجي بوتاي سي دوفوني معناها اون اندستري
كبيره، ثم برشا بلايص في العزيم سورتو فيهم دي سونتر معناها دابني، دي سونتر دو بلونجي جوست بور لابني. و توا ولات تتقدم معناها اكثر برشا من قبل، اكثر برشا. كل شيء هذيك اصعب شويه. عندك دي سبونسور انت؟ ديرنيامون اي عندي مع الاف تي بي اس، مع الجامعه ومع وزاره الشباب والرياضه الحمد لله معناها عملنا دعم باهي. وعندي انا هذه اهم حاجه يظل لي معناها كو جي بو اكيرير. اي اكيرير خاطر صعيب ياسر صعيب ياسر صعيب ياسر. تصور معناها قداش تتكلف المصروف نتاع واحد سبورتيف اون جينيرال ديما تتكلف ياسر. هذه غاليه شويه لي فواياج اكثر من لي فواياج ولي زونترينمون لي واحد لي كومبيتيسيون. العيشه نتاع السبورتيف خاطر كي انت تخدم وتترانا صعيب ياسر صعيب ياسر باش تعمل حاجه باهيه. هي اكثر حاجه معناها لازم كي تبدا انت سبورتيف وتحب تعمل حاجه باهيه لازم 100% في وسط السبور نتاعك خاطر كبير ياسر. دونك لازم ترتاح ما تنجمش تمشي تخدم بعد جوستومون باش يقعد بلاش ما يخدم عام صعيب ياسر. هذيك وقتها السبونسورينغ يعاون. Quels sont les bons repas, les nourritures qui nous aident dans ce sport? Justement, c'est quoi les plats, c'est quoi les menus نتاعك؟ اي برشا يسالوني السؤال هذا. حبيت نقول لهم اول حاجه كي تحب تولي باهي في السبور هذا ولا اي سبور لازم تبراتيك السبور. اهم حاجه ساعه اول حاجه خاطر برشا في بالهم تاكل حاجه ولا حربوشه ولا ما نعرف شنو ولا سيرو تولي طياره فهمت تولي شد نفس اكثر ولا هذه لازمنا معناها ننساو الحكايه هذه. ولكن صحيح ثم حاجه مهمه ياسر في الرياضه هذه معناها بالتحديد هي الانسبيراسيون. كنت تاكل بكدا ترقد بكدا من بعد ما تعمل لي بروف نتاعك نجم فيسا ترتاح وبعد كده ترجع تترينا وقتها تولي خير من العباد الاخرين ما ينجموش يتريناو. هذيك هي سلو سكري معناها ما فماش سر واحد اخر في الرياضه فهمت. و يظل ثم حاجات معناها لوجيك دو سونس كومان كيما نقول مثلا ما تاكلش حاجات فيهم برشا سكر ما تاكلش حاجات مثلا فيهم دي برودوي بروسيسي كيما نقولوا بروسيسد فود. ماذا بينا ديما نبعدوا على الحاجات هذوما. كي تبدا الماكله نتاعك كي تبدا الماكله نتاعك طبيعيه فيها الحاجات الكل بروتيين سورتو كربوهيدرات وغريس اكيليبري باهي ياسر. ثم تو برشا دي ديفيرونت فيرسيون. ثم شكون فيجيتاريان ثم شكون كيلو ثم شكون باليو ثم 100,000 حاجه. هذه ماهيش مهمه ياسر. يظل هذيك كل واحد لازم يشوف ويجرب بدنه ويشوف شي يساعده. قالوا لك un exemple qui a fait l'impossible quand tu as commencé cette discipline bien âgé. انت تونسي الوحيد او نيفو الا فما توانسه اخرين؟ فما تونسي اخر اسمه حكيم كان ساعات يشارك زاده. اللي بلوس اكسي توا على لي كور ولي ستاج كان عنده ايكول في تايلاند ويسافر برشا في الازي دو سود است. وانا يظل ما فماش برشا وين سورتو سو نيفو معناها ما فماش. بنات الديسيبلين هذايا فما بنات في العالم؟ اي ثم بنات باهيين ثم بنات طايرات برشا. اي ثم ما يهبطوش قد الرجال خاطر الكاباسيتي نتاع الروالي ماشي كيما نتاع الراجل. قداش لو ريكورد تقريبا النساء؟ الريكورد العام توا 110 كان. 110 كومين سي با ريان معناها انا قلت في 80 في الديسيبلين نتاعي اللي انا نعملها اونيميرسيون ليبر 100 متر اونيميرسيون ليبر 100 متر. برافو. قالوا لي نظمت الريكورد للبنيه هذه ايطاليانيه وانا نظمت لها الريكورد الموند عام. سي تري بيان. قالوا لي انت زاد الجيني نتاع الجيتار باس دونك هذه مخبي عليه كل مره مخبي عليه حكايه وليد انت في اللايف دونك كل مره هاكا فما جماعه قاعدين يلمسوا في دي شوز معناها في الديريكت تو. يا حسره. ابراهيم قال لك برشا ريسبي. ابراهيم زاد هيمو سيف يعمل برشا ابني لكن في فيزكا كما انت معناها تحب المقرون دونك فما برشا عباد من الشاس ومارين يتابعوا فينا. قاعد تمارس في الشاس ومارين توجور؟ والله نحب تعجبني برشا انا الشاس ومارين اما تو ما عنديش برشا وقت ديما خاطر كي نمشي بحر كيما قلت لك لازمني نركز مع الوقت كيفاش نقول محصور برشا فهمت بالوقت. لازم ديما نحطه معناها للتدريب والانترينمون وكي نهبط ياسر في البحر من بعد لازم نرتاح ما نجمش نمشي نستعد صعيب ياسر. اما انا تعجبني المصيد معناها اكثر حاجه وان بليس يظل لي احسن تدريب
كان مثلا عندي شهر في اول العام نجم ناخذ فرغ وقتي، نجم وقتها نمشي البلاصه نجم نصطاد فيها، وتعجبني برشا المصيد، سورتو المصيد الغارق معناها تحت 30 40 متر، فيها معناها دي تدريب هايل برشا، محفوظ برشا. تري بيان. برشا ناس هنا في تونس يوصلوا ل 18 ل 20 ما همش او نيفو كيفك انت، ما انت تو لا شانس اوسي اللي انت سبورتيف او نيفو، دونك حتى المصيد نتاعك يلي فريمون دون لي بروفوندور معناها في 40 وفي 50 متر هكا. تعرف ان بليس الحوت توا صعيب ياسر باش تلقاه في ما عادش كيما قبل، هذيك علاش زاد بعد شويه على المصيد، خاطر ثم الكوتي ايكولوجيك زاد. انا ديما نعرف اللي لا بيش مارين احسن معناها سي لاكتيفيتي لا بلوز ايكولوجيك، لا بيش لا بلوز ايكولوجيك هذيك معروفه، ولكن ديما ما تعرف لو نيفو دو ستريس على الانفيرونمون على البحر الى تيل كو حتى حاجه صغيره نشدوها ناكلوها ناخذوها نجم معناها عندها امباكت. دونك ساعات جو بريفير معناها نخلي العباد اللي يعيشوا من البحر، ثم دي كوميونيتي في امريكا دو سود برشا، تعرفت على برشا ناس عيشتهم هي معناها البحر، فهمت. ساعات جو بريفير معناها نخليهم هما يصطادوا كل شيء، نمشي نشري لهم من عنده حوته ولا حاجه باش نعاونوا، ولا يظل يخير شويه، خاطر بدلت برشا توا البحر تبدل ياسر، ما عادش كيما قبل. شنو اللي تعلمته في الامريك لاتين ابار لابني؟ qu'est-ce qui a changé dans ta vie واللي تعيش في الامريك لاتين، تحكي اسبانيول تحكي برتغالي مي tu es intégré في وسط كوميونيتي، دونك احكي لنا شويه. والله برشا حاجات، ما ديما واحد يعيش في بلاصه اخرى لازم ديما يتعلم خاطر لازم واحد اول حاجه برشا مرات يلقى روحه وحده، دونك لازم ثم ديما واحد لازم يشوف روحه ايش عامل شو يعمل في حياته، ومعناها نيفو بلوس سوسيال، معناها العباد اللي تعرفت عليهم في كولومبيا مثلا برشا عباد دعاونوني في الباركور نتاعي، لقيت بلايص طيارات برشا معناها كي مون بيرمي زاد باش نجم ناخذ النيفو هذا، معناها كيما تقول انت داري ثانيه، معناها بعد تونس يقول لي كولومبيا كيما نلقى روحي معناها نعرفها بالكدا ونعرف فين نمشي فين ما نمشيش، وناس باهيين ياسر معناها مش كيما يوريو في لي سيري دو نتفليكس وهذوك الكل. واضح. برشا كي لهم غابه زاد، راهم مش غابه، فما ياسر ومعناها مطورين ياسر، راهو في بوغوتا في ميدellين، البلاصه اللي عايش فيها انا في ميدellين، معناها كيما تقول كيما تقول في امريكا، فهمت. عندهم بيان سور مشاكل، ديما ثم مشاكل، ثم دي كونتراست سوسيو وكل شيء، زاد هذيك تعلمت منها برشا حاجات، تعلمت كيفاش ثم ناس عندهم معناها برشا وناس ما عندهم شيء، فهمت. هذه حاجه كي امباكت زاد، خاطر ماناش مستنسين حتى في تونس ما تراهيش كيما قد غادي معناها. دونك قداش زرت من بلاد وليد؟ والله سا ديبون كيفاش تسمي زرت، معناها ثم بلايص مثلا في كولومبيا عشت فيها، في هندوراس، في جزيره رواتان في هندوراس عشت فيها عامين، عشت في اسبانيا زاده في تنريفه عامين زاده، في بهامس شويه عشت فيها 6 اشهر، في الارجنتين، في امريكا في فلوريدا شويه، وفرنسا وتونس ذولي كاو. تخيل معناها دي فيزيت وكاو دي شامبيونات في برازيل، في اليونان، في بلاد كيما هكا. قالوا لك لي كومبيت جايين وقتاش يحبوا يتبعوك، وين نجموا يتبعوك؟ فما تيلي تعدي لي كومبيت هذوما ولا على اليوتيوب ولا كيفاش؟ واي باش يبداو يعديو سنه، شفتو عاملين حكايه جديده في السبور هذا اسمه وورلد سيريز، فري دايفنج وورلد سيريز، هذه حاجه باهيه ياسر، معناها عملتها سيماس اللي هي اللجنه معناها العالميه اللي تتناول الحكايات هذوما لي سبور سوباكواتيك تحت الماء. ثم دو كومبيتيسيون دو رونديفو مهمين برشا سنه في اليونان ان غريس في سبتمبر، وفي بهامس في بلاصه تحكونا برشا اسمها بلو هول، هذه اللي ديما كنت ترينا فيها، مشيت لها 10 مرات في شهر اكتوبر ان شاء الله. هذوما معناها دو رونديفو لي بلوز امبورطون اللي قاعد نترين عليهم في الوقت الحاضر. اي نلقاهم في قناه بارتيكولير ولا وين بالضبط؟ معناها ولا باش تعديو لايف معناها على التيلي هذوما؟ نورمالمون اي باش تعديو لايف، دونك نشوف كل معناها لي شان شنو هو على الباج نتاعك ستريمينغ ديما يعملوا، وثم حاجه تعطينا برشا سناب باش يعملوها اللي هي سيستم اسمه دايفاي، اللي هو سي ان درون سوباكواتيك، معناها
يمشي يهبط مع الغواص شوف الباركور الكل معناها تشوف كل شيء، ما تنجم تفرج في الاميرسيون كل، خاطر قبل عامين 3 سنين التالي كي يمشي الغواص يهبط ما تعرفش عليه حتى شيء شي يصير، فهمت؟ الناس كل يعني لي جوج يعرفوا ايش صاير على الحبل اللي يشوفوا، ولكن لي سبيكتاتور ما يفهموا شيء. كي حتى كي يطلع مره اخرى ومعناها يفاليد لا بيرفورمانس. توا ولات ترانسمي اون لايف، تنجم تفرج في كل شيء، في الهبوط معناها دو ا زد حتى اللوط، وفي الطلوع كيف ونورمالمون يعملوا ستريمينغ معناها اون لايف. اخر سؤالي ليك وبعد نعطيك الكلمه باش تعطي ان بتي سبيتش هكا ولا ان بتي ميساج تعدي لا جونيس تونيزيان اللي قاعدين يتبعوا فينا سور بليزيور ديسيبلين وخاصه دون لي ديسيبلين سبورتيف. شنو هي حلمتك وليد اللي مازلت ما حققتهاش؟ شنو هي طموحك؟ اي لابخي سامحني بور لو مو مي شاك شوز ا سا فان، لا روتريت نتاع الميتي هذايا، اي ابخي وليد بوذياف وين؟ الحلم تاعي يظهر لي معناها نواصل لو ماكسيموم. يظهر لي معناها عندي انا الستيل دو في والفيلوزوفي دو في اللي نتاع الابناء، يظهر لي اهم حاجه معناها الحلم تاعي نجم نكمل معناها ما نعرفش بالضبط قداش، ولكن نجم نزيد شويه، وان شاء الله ريكورد دي موند معناها هذيك ديما كيفاش يقولوا تاعي هذيك يظهر لي اكثر حاجه معناها كيما موتيف. وكما قلت لك زاد قبيليك سي ان سبور اللي اوروزمون معناها نجموا نعملوه سا ديبون با من اللاج ما نجمش نقول لك بالضبط. نعطيك مثلا مثال، لا شامبيون ليكس شامبيون دو موند اللي هي روس كانت عمرها 52 سنه، وقت اللي هزت 52 سنه، وبدات السبور هذايا بداته عمرها 40 سنه. فهمت؟ واو. كانت سبورتيف، هي ديما سبورتيف ملي هي صغيره كانت سبورتيف وتعمل برشا ناتاسيون بالبالم وكل شيء، وما تعرف لي روس عندهم ديسيبلين، ولكن ما عادش نوريك كيفاش ما عندهاش حتى علاقه بالعمر. الواحد ديما يترانا وديما عنده كونديسيون فيزيك باهيه. ولابخي معناها ابني يظهر لي لونسينيمون زاد حاجه باهيه ياسر، يظهر لي واحد يعلم، وانا عندي ليكول نتاعي نعلم برشا ناس. ليكول نتاعك في كولومبيا؟ عندي كل في كولومبيا، واحده في كوراساو، في جزيره كوراساو اللي هي في لي زانتي هولنديز. بلايص اللي اما ساعات نسافر ونعمل زي ستاج في تونس، عملت زاد كيف ستاج في الصيف. وان شاء الله نجموا زاد حلم اخر زاد نعملوا نادي وايكول في تونس، حاجه خارقه العاده، ويظهر لي زاد حلم زاد ينجم يتحقق بسهوله. Très bien. Je te souhaite bon courage. C'était un grand plaisir de t'avoir comme invité. Tu es très inspirant. نحب نكملوا avec un message positif. Walid, pour la jeunesse tunisienne, on manque de modèles, ou tu es parmi les modèles que je vois inspirants للشباب التونسي. شنو تحب تقول لهم بنات ولاد بصفه عامه؟ والله اول حاجه حبيت نشكرهم كما قلت لك مره اخرى بالرسمي، معناها حاجه من الاول عجبتني ياسر، وحتى كما سوربريز هذا لا كونتيتي معناها الناس اللي يتبعوا واللي يكتبوا لي، وكل يوم يشجعوا فيا كل يوم. حبيت نشكرهم برشا على هذا، خاطر هذه اكثر حاجه تعاوني معناها بيان سور. الحاجه الاخرى زاده حبيت نقول لهم اللي كي واحد يحب يعمل حاجه اللي هي يظل ينجم يخلط معناها تم شكون ما عندوش ساق ولا يد ولا. انا حاجه اخرى تعلمتها في كولومبيا، كنت من الاول نترينا في بيسين في الصباح، ما ثماش برشا ناس يمشيو خاطر يخدموا، كانوا يمشيو ل دي زونديكابي من الحرب، خاطر كانوا عندهم حرب ما تعرف سيفيل قبل. برشا مرات نمشي ندخل البيسين نلقى واحد ساقه مقصوصه ولا يده مقصوصه، حتى البروتيز يحطها في الفيستير ويدخل معناها نورمال. وقعدت باهت كيفاش معناها الديسيبلين نتاعهم، ومالغري معناها لي هانديكاب كيما هكا تلقاهم ديما فرحانين، ديما عاملين جو، ديما يشاركوا في البطولات نتاعهم، معناها يعملوا دي كومبيتيسيون. يظل هذه حاجه كيما امباكتي برشا، خاطر معناها عمري ما ريت على لي زيفي نتاع الحرب مثلا قريب، وترانيت معاهم فهمت، ويظهر لي معناها سي تري انسبيرون. دوك يظهر لي الشباب مادام معناها كلنا عندنا معناها
كان عندنا معناها une bonne santé ولاباس علينا il n'y a pas d'excuse نجم اي حاجه مش ضروري رياضه تنجم تكون اي حاجه ولكن يحب يعمل حاجه يعملها بديسيبلين وكونستانس سورتو تنجم معناها تحت لها quelque manière que ce soit. Bon courage Walid, merci beaucoup. نحب نشكرك مرة أخرى. قالوا لك يعطيك الصحة. Bonne continuation. إن شاء الله champion mondial, record mondial. نستناو ce record là وعلى شيء تعدى معايا مرة أخرى. ونتمنى إنه الإعلام التونسي زاد يسانتيريس à toi ويسانتيريس à la discipline على خاطر c'est une discipline très intéressante. شكرا اللي كنت معايا مباشرة من فرنسا خاطر وليد توا نقل لفرنسا pour continuer l'entraînement نتاعو ولا خاطر لازم يترينا كل يوم. peut-être الكوفيد 19 ما حكيناش عليه خاطر نحكيو عليه peut-être في فرصة أخرى mais أكيد ça continue l'aventure نتاعك. Je te souhaite une bonne nuit. Merci d'avoir accepté l'invitation. نقول لك salut tout le monde وتلقاو الفيديو هذا على الشانل اليوتيوب فارس بن سويلح تنجموا تشوفوا الريبلاي. صباح الخير. تشاو. Merci beaucoup فارس عايشك. Merci pour l'invitation. Merci وليد. شكرا. صباح الخير.